السلام عليكم. دابا من بعد ما تعرفنا على الدرس ديال لي ترانسفورماسيون رابيد اي لي ترانسفورماسيون لونط، غادي نخصو هاد الحصه ان شاء الله لي زيكزارسيس صافي. دونك حاولوا تتبعوا معايا مزيان. الا عقلتوا كنا شفنا بالنسبه للكور جوج ديال لي زاكس، شفنا لي رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون اللي درنا في كورون 1، ومن بعد عاد شفنا لي ترانسفورماسيون رابيد اي لي ترانسفورماسيون لونط. هادشي علاش في هاد لاصيغي هادي انا اختاريت لكم دو زيكزارسيس. ليكزارسيس 1 غادي نعالجو فيه لي رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون، وبالنسبه لليكزارسيس 2 غادي نجاوب فيه لي ترانسفورماسيون رابيد اي لي ترانسفورماسيون لونط. دونك بالنسبه لهاد الكور هذا ما تكثروش بزاف من لي زيكزارسيس صافي. حاولوا تفهموا مزيان، تركزوا مزيان على الكور وما تخدموش بزاف لي زيكزارسيس، ولكن بالنسبه ان شاء الله الدرس اللي غادي يجي من هذا غادي يكون كلام اخر. D'accord. Donc, نبداو على بركة الله بالexercice 1, comme vous voyez, réaction d'oxydoréduction. Donc, premièrement, donner la définition de un oxydant, un réducteur, oxydation, réduction, un couple oxydant-réducteur, facteur cinétique, une réaction d'oxydoréduction, une transformation rapide, une transformation lente. كتلاحظوا بلي في هاد لا كيسيون هادي فيها بزاف ديال لي ديفينيسيون، تقول لي بزاف واش حنا خصنا مطالبين باش نحفظوا هاد التعريف هادو كاملين. شوف بالنسبه لهاد السؤال اللي عندكم هنا فيه جميع لي ديفينيسيون اللي يمكن تحتاجوها في الفرد وفي الامتحان الوطني. اما بخصوص الامتحان الوطني خصكم تعرفوا بلي كاين واحد الكتاب سميتو الاطار المرجعي للامتحان الوطني بيان سور اللي خاص بماده الفيزياء والكيمياء، خارج في السنه ديال 2014. هذا الكتاب هذا وضعه الوزاره بحيث كيحدد لنا اي درس شنو خصك تكون عارف فيه. بالنسبه لكم نتوما اي درس قريتوه خصكم ترجعوا لهذاك الاطار المرجعي وتاكدوا من هذوك لي زاكس اللي كاينين تما كاملين واش ضابطهم او لا. بيان سور غادي يوقع لكم واحد الاشكال في القراءه ديال ديك الاطار المرجعي. حنا من بعد ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نخصصوا واحد الحصه غادي تكون خاصه بالقراءه في الاطار المرجعي. دونك بالنسبه لان لوكسيدون حنا ديجا شفنا لي ديفينيسيون كاملين شفناهم في الكور. قلنا اون اسبيس شيميك كابابل دو كابتي ان او بليزيور الكترون. الريدكتور قلنا اون اسبيس شيميك عاوتاني تا هو كابابل دو سيدي ان او بليزيور الكترون. Oxydation est une perte d'électrons, réduction est un gain d'électrons, et ainsi de suite. يمكن لكم ترجعوا للكور وتلقاو كاع هاد لي ديفينيسيون او لا هما غادي يبانو قبل تكون هاد لي ديفينيسيون كاملين اللي غادي يمكن تحتاجو. Donc d'abord, la question numéro 2. Trouver les demi-équations d'oxydation et les demi-équations de réduction. C'est عندي 4 ديال لي دومي ديال لي زيكواسيون. أول وحدة عندي نسميها A 2 I moins A que bien sûr. قلت لكم ديك النهار أي حاجة لي زيون كاملين ندير لهم A que. Donc il donne deux flèches I2 plus هذا A que هما اللي عطينا هنا plus 2 électrons. الوغ قلنا حنا في الكور باش نعرف واحد الدومي ايكواسيون واش هي ديال الاوكسيداسيون او لا ديال الريدكسيون، كنت عطيتكم جو بونس جوج ديال الطرق. الطريقه الاولى قلت لكم كتحدد هاد لا دومي ايكواسيون فين راه لوكسيدون وفين راه الريدكتور. نعاودو نتذكروا بان قلنا لوكسيدون هو اللي كيكون وحده لي زيليكترون، فوق ما تشوف بلس ان الكترون 1 2 3 دونك هذاك اللي حداه هو لوكسيدون. بمعنى لوكسيدون عندي هنا هو ديال اي 2 اوتوماتيكمون بقى لي الاي موان هو الريدكتور. قلنا كيفاش كنمشي من الريدكتور للوكسيدون. دونك هنا كنهضر على دومي ايكواسيون دوكسيداسيون صافي. هذه بالنسبه للطريقه الاولى. الطريقه الثانيه هي طريقه ديال الزربه. كنجي نشوف جهه لي برودوي بمعنى على الليمن ديالي، ديما كنجي نشوف على الليمن ديالي واش عندي لي زيليكترون ولا ما عنديش. الا كانوا عندي لي زيليكترون راه اوكسيداسيون، ما كانوش عندي لي زيليكترون راه ريدكسيون. الطريقه هذه ديال الزربه والطرق هذه بين قوسين الطرق ديال الزربه راه غادي ان شاء الله في جميع الدروس اللي غادي يجيو من بعد
اللي غادي نشوفوا من بعد. غنوريكم الطريقه، نوريكم الطرق كيفاش نقدر غير نشوف في الحاجه ونعرفها اشنو كتعني، لان الطرق هادو كينفعونا بزاف نهار ديال المباريات. دونك قلنا هنايا عندي لي زيليكترون هنايا ادروات صافي. دونك بويسكو كاين لي زيليكترون دونك هادي راها اوكسيداسيون. هادي بالنسبه لأ راها il s'agit d'une demi-équation d'oxydation. alors بالنسبه ل B غادي ناخدو عندنا تما Al3 plus Al3 plus AQ plus 3 ديال لي زيليكترون كتعطينا Al solide. دونك عاوتاني غادي نجي نشوف هنايا ادروات صافي ما كاينينش لي زيليكترون دونك راها il s'agit d'une demi-équation de réduction. داكور. اولا نجي نشوف هنا هذا هو لوكسيدون وهذا هو الريدكتور. دونك كنمشي من لوكسيدون للريدكتور دونك راها ديال الريدكسيون. بنفس الطريقه غادي ندوز للسي. سي عندنا BR2 plus 2 électrons il donne 2 BR1-. alors هنايا عندي عاوتاني كندوز من لوكسيدون للريدكتور دونك راها ريدكسيون. اولا غادي نجي نشوف على اليد اليمين ما كاينوش لي زيليكترون دونك راها ريدكسيون. وبالنسبه لاخر مثال اكزومبل عطاونا تمايا هو ديال الفير دونك الاف او سوليد حتى هو بنفس الطريقه يعطيني الاف او دو بلس اكو بلس دو زيليكترون. دونك هنايا غادي نجي نشوف ادروات كاينين لي زيليكترون ادروات دونك صافي راها اوكسيداسيون. دونك هذه اوكسيداسيون ريدكسيون اوكسيداسيون. يكونوا لي زيليكترون على اليمين اوكسيداسيون ما يكونوش راهم ريدكسيون. On passe maintenant à la question suivante, les بالضبط 3. إذا قلنا 1 شاف la définition, هذه هي la question 2. Donc d'abord 3 بالضبط 3 1. Alors comme vous voyez, les ions argent Ag+ réagissent sur le métal cuivre pour donner des arborescences d'argent métallique et des ions cuivre 2. Alors je termine la question 3.1. Écrire directement l'équation de la réaction observée. Alors هنا قالوا لنا خصنا نكتب مباشرة l'équation اللي عندي. Alors bien sûr هاد l'équation هادي ما غاديش تطلع عليا بسمه باش الا بغيت نكتب l'équation مباشرة خصني نكون عارف شكون هما لي رياكتيف وشكون هما لي برودوي. alors على حسب ما جا عندي تما في التمرين قالوا لي لي زيون ارجون Ag+ réagissent يعني هما اللي كيتفاعلوا لي زيون Ag+ مع ملي كيتفاعلوا مع الميتال ديال الكويفر. يعني هنا عندي دو رياكتيف Ag+ والميتال ديال الكويفر هما اللي غادي نديرهم على اليسار. دونك غادي نجي لهنا غادي ندير في الجهه ديال لي رياكتيف بمعنى الجهه ديال اليسار Ag+ اكو والميتال ديال الكويفر. فاش تسمعوا ميتال يعني شي حاجه سوليد والكويفر هو النحاس لو سامبول ديالو اللي هو سي. داكوغ. دونك ديما فاش تسمعوا ميتال شي حاجه راها سوليد. دونك بلس سي يو سوليد غادي نديرو فيها هنا ونرجع لهنا في السطر. نتوما بيان سور غادي تكملوا في نفس السطر. دونك باش نعرف دابا عاوتاني لي برودوي خصني نقلب تما في ليكزارسيس شكون هما لي برودوي اللي عندي. قالوا تما بور دوني شنو غادي يعطيوني دي زاربوريسونس ديال لارجون ميتاليك. دونك في لي برودوي عندي لارجون ميتاليك اي دي زيون ديال الكويفر. دونك هادشي اللي عندي في لي برودوي عندي لارجون ميتاليك ولي زيون ديال الكويفر 2. دونك لارجون ميتاليك حنا كنعرفوا لارجون اللي هو Ag ميتاليك كتعني سوليد. يعني هنا عندي الAg سوليد وعندي لي زيون ديال الكويفر. لي زيون ديال الكويفر هو Cu ولكن لي زيون 2 يعني 2 بلس اكو. فوالا. دونك هذه هي ليكواسيون. دونك حنا من بعد فاش كتبنا ليكواسيون خصني نشوف واش هاد ليكواسيون واش راها مقدر ولا مقدرش. انا عندي واحد Ag واحد Cu واحد Cu. بالنسبه لي زيليكترون هنايا عندي واحد في واحد هي 1. دونك هنايا عندي 1 بلس 0 هي 1 وهنا عندي 0 بلس 2. مع الجهه ديال لي رياكتيف عندي الكترون ومع الجهه ديال لي برودوي عندي 2 زيليكترون. دونك باش غادي نيكيليبري هاد ليكواسيون هادي بويسكو هنايا عندي 2 زيليكترون غادي نجي لهنا ونضرب هادي في 2 باش تولي هنايا 2 في 1 هي 2 زيليكترون. دونك هي ولات عندي 2 زيليكترون هنايا وعندي 2 زيليكترون هنا ولكن داير راسك
راك ضربتي هنا في جوج بمعنى ولات عندك جوج ديال اش جي، بمعنى غادي نجي لهنا حتى هي مباشره غادي نضربها في جوج، غادي يولي عندي جوج اش جي واحد سي يو ولي زيليكترون عندي هنايا بلس 2 وعندي هنايا بلس 2. دونك ليكواسيون راها مقادة. Donc, بالنسبة لا question 3.2, quels sont les couples oxydant-réducteurs mis en jeu ou écrire les deux équations d'oxydant-réduction. Donc, بالنسبة لهاد la question 3.2 طالبين منا نخرجوا les couples أول حاجة les couples oxydant-réducteurs وطالبني نخرج les deux équations. Alors باش غادي نخرج هنا بويسكو انا راه عندي لا رياكسيون دوكسيدو-ريدكسيون غادي نكلي مباشرة من هادي غادي نجي نخرج لي كوبل وغادي نخرج لي دومي زيكواسيون. دونك تبع معايا مزيان كيفاش غادي ندير هادشي. بويسكو هاد ليكواسيون هادي كاملة غادي نمشي نختار تما جوج ديال جوج كيتشابهوا جوج دوالد العام كيف ما كنقول دائما التلاميذ ديالي، يعني باش يكون واحد لوكسيدون والاخر يكون الريدكتور ديالو. صافي هادشي كنقولوا جوج دوالد العام كيتشابهوا. دونك هنايا عندي جوج اش جي بلس وهنايا عندي جوج ديال اش جي. جوج اش جي بلس كاين مع الجهه ديال لي رياكتيف ها هي، وجوج اش جي كاين مع الجهه ديال لي برودوي. صافي دونك هذا عندي اكو وهذا عندي سوليد. دونك وكنحاول ايكيليبري هاد ليكواسيون هادي. دونك هنايا عندي جوج اش جي لاحظوا معايا باللي هنايا هاد الجهه اللي يمكن لي نستغنى عليها لان عندي هنايا مضروبه في 2 وهنايا عندي مضروبه في 2. صافي دونك يمكن لي نحيد هاد 2 اولا نخليها ماشي مشكل. المهم هو تكون الدومي ايكواسيون تكون صحيحه. دونك غتبقى لي هنايا اش جي بلس هنا مع الجهه ديال رياكتيف وهنا عندي اش جي مع الجهه ديال لي برودوي. دونك ما كاينش الاكسجين ما كاينش الهيدروجين. دونك مباشره غادي ندوز نيكيليبري هنايا لي شارج. دونك هنايا عندي 1 وهنايا عندي 0. دونك باش غادي تولي هنا 0 غادي نزيد هنايا 1 الكترون. فوالا دونك ها هي الدومي ايكواسيون ديال اللو. دونك اون فوا نخرج الدومي ايكواسيون حنا قلنا لوكسيدون دائما هو اللي كيكون حدايا لي زيليكترون بمعنى هذا هو لوكس والريدكتور هو هذا اللي ديال هذا الاكسيدون هذا. دونك دابا باش نخرج الكوبل ديال هذا دونك حنا قلنا في الكو على ان ديما الكوبل كندير هنايا كنكتب اوكس كندير هنايا اوكس وكندير سلاش وكندير الراد. صافي دائما هي القاعده ديال الكوبل. دونك هنايا غادي نعوض هذا الوقت هذا غنعوضو بالاش جي بلس اكو والراد غادي نعوضوه بالاش جي سوليد. فوالا هانتوما كتلاحظوا معايا ها الكوبل ها الدومي ايكواسيون. بنفس الطريقه غادي نمشي عاوتاني للدوزيام رياكتيف اللي عندي هو الميتال ديال الكويفر. دونك هنايا عاوتاني بنفس الطريقه ولا نجيو نديرو هنايا. دونك هنايا عندي مع الجهه ديال رياكتيف سي يو سوليد وهنايا عندي سي يو دو بلس مع الجهه ديال لي برودوي. هانتوما لاحظوا معايا السي يو مع الرياكتيف والسي يو دو بلس مع لي برودوي. دونك هنايا عندي صفر ديال لي زيليكترون هنايا عندي 2. دونك باش تولي هادي ايكيليبري غادي نزيد هنايا 2 زيليكترون. اي فوالا ها هي الدومي ايكواسيون ديال الدوزيام كوبل. الوغ بالنسبه باش نعرف هنايا عاوتاني لوكسيدون من الريدكتور ديما لوكسيدون هو اللي حدا لي زيليكترون اللي بمعنى هو السي دو بلس والريدكتور هو اللي ما حداش لي زيليكترون. دونك وهكا غادي يسهل عليا باش نخرج الكوبل اللي هو السي دو بلس اكو مع سي يو سوليد. داكور ندوزو دابا لا ديرنيير كيسيون اللي عندنا لا كيسيون نيميرو 4. Alors, trouver l'équation d'oxydoréduction entre les espèces Zn solide et H+. Donc, طابين من هنا l'équation ما بين Zn الميتال ديال الزنك وما بين H+ أكو. دونك باش نصوب انا ليكواسيون هادي خصني ضروري جوج ديال لي الكوبل ديال زدان عفوا زدان الكوبل ديال زدان والكوبل ديال اش بلس. اذا غادي نمشي تما لي دوني بالنسبه لاش بلس راه عندي الكوبل ديالو هو زدان دو بلس اكو وعندي زدان سوليد. وبالنسبه لاش بلس راه عندنا اش بلس اكو ومع الهيدروجين H2 غاز. بيان سور هذا راه كيكون غاز. الوغ قلت لكم ديك النهار في الكور ما يمكنش نكتب واحد ليكواسيون
وانا ما عارفش شكون هما لي رياكتيف. دونك هنا بويسكو هما كيقول لي خصني نلقى ليكواسيون ما بين زد ان وما بين اش بلس، يعني غادي نجيب الكوبل هنايا وغادي نسطر هنايا على زد ان صافي، وغادي نسطر هنايا على اش بلس. دونك غتلاحظوا هنايا بلي توقع واحد لا ريلاسيون ما بين الريدكتور ديال هذا الكوبل هذا مع الاكسيدون ديال هذا الكوبل. وأون جينيرال راه كنلقاو شي بعض المرات شي اخطاء غير منطقيه، كيمشيو يديروا لنا رياكسيون مثلا ما بين زد ان بلس و اش بلس، او ما بين زد ان و اش 2. ما عمر لا رياكسيون توقع ما بين لوكسيدون والاكسيدون مع اوكسيدون، او لا ريدكتور مع ريدكتور. ضروري لا رياكسيون توقع مع اوكسيدون، توقع ما بين اوكسيدون ريدكتور ديال شي كوبل اخر، او ما بين ريدكتور والاكسيدون ديال شي كوبل اخر. داكوغ. دونك قلنا هنا من بعد ما كنسطر على الرياكتيف كنجي اول حاجه خصني نخرج لي دومي زيكواسيون. داكوغ. لي دومي زيكواسيون انا غادي نديرهم هنايا. دونك هنايا عندي زد غادي نديرو على اليسار، ها هو زد ان لانه هو الرياكتيف، وهنايا عندي زد ان دو بلس غادي نديرو مع الجهه ديال لي برودوي زد ان دو بلس هكا. دونك الا عقلتو معايا على لي زيتاب مزيان قلنا كنيكيليبري لي سبيس شيميك هنا من غير الاكسجين والهيدروجين. دونك اللي عندي هنا هو زد ان. دونك هنايا عندي واحد زد ان وواحد زد ان، موراها كندوز نيكيليبري الاكسجين والهيدروجين. دونك انا ما عندي لا اكسجين ما عندي لا هيدروجين. دونك فينالمون كنمشي نيكيليبري لي شارج. دونك هنايا عندي صفر، واحد في صفر هي صفر، وهنايا عندي في واحد في دو هي دو. دونك شحال خصني باش يوليو صفر صفر؟ غادي نضيف هنايا دو زيليكترون. داكوغ. دونك هذه هي الدومي ايكواسيون بالنسبه لهذا الكوبل هذا. الوغ من بعد دابا خصني نعاود نخرج الدومي ايكواسيون ديال هذا الكوبل، ولكن خصني ندير اش بلس على اليسار لانه هو لو رياكتيف اش بلس هكا، وهنا غادي ندير اش 2 لانه هو البرودوي. دونك هنا بالنسبه لهاد لي كوبل اللي كيكون فيهم الهيدروجين ولا الهيدروجين والاكسجين كنلقاو بزاف ديال الكلمات كيتلفوا بالنسبه الى فاش كيبغيو يكتبوا الدومي ايكواسيون ولا ليكواسيون ديال لوكسيدو ريدكسيون. شوف معايا مزيان، حاول تتبع لي زيتاب اللي عندنا في الكور، ما كاينينش دي زيتاب بحال اخرين صافي. وما تزيدش من دماغك، ماشي تبغي تيكيليبري تزيد من دماغك. كاينه دو هنايا نضرب هنا بدو، كاينه تخوا هنا، تحاول تتبع لي زيتاب. دونك غادي نجي لهنا. اول حاجه قلنا كنيكيليبري ليسبيس شيميك اللي من غير الاكسجين والهيدروجين. دونك كنلاحظ هنا باللي اصلا ما كاينش كاين الهيدروجين صافي. يعني غادي ندوز للمرحله اللي موراها. المرحله اللي موراها كنمشي نيكيليبري الاكسجين، ما كاينش الاكسجين. المرحله اللي موراها كنمشي نيكيليبري ليدروجين. دونك هنايا شحال عندي الهيدروجين؟ عندي هنايا 2 وهنايا عندي 1. باش قلنا كنيكيليبري ليدروجين كنيكيليبريوه بلاجو ديال اش بلس. دونك هنايا عندي جوج ديال اش وهنايا عندي واحد اش. دونك شحال خصني هنايا من اش بلس؟ نزيد وحده. دونك هنايا بلس اش بلس H plus A2 صافي. ومرها كنمشي نيكيليبري لي شارج. قبل ما نيكيليبري لي شارج نلاحظوا معايا بلي H plus و H plus شحال تعطيني؟ هي 2 H plus. دونك هذه غادي تولي هي 2 H plus A2، وهنايا عندي H2 غاز. دونك هنايا عندي 2 فوا 1 هي 2، وهنايا عندي صفر. بيان سور باش غادي نضيف هنايا شحال خصني ندير هنا باش تولي صفر صفر؟ خصني نضيف هنايا 2 زيليكترون. وديما ديروا في بالكم ديما الاكسيدون هو اللي كيكون وحده لي زيليكترون، لا اش بلس هو اللي كيكون وحده لي زيليكترون، زين دو بلس هو اللي بالصفر خصو يكون وحده لي زيليكترون. عرفتي من بين الاخطاء الشائعه اللي كنلقاو ان لي زيليكترون كيزيدوهم تلامد بعض المرات مع الريدكتور. هو الريدكتور راه ما كيكابتيش لي زيليكترون، الريدكتور راه هو اللي كيعطينا كيخسر لي زيليكترون. دونك عندي هاد دومي ايكواسيون الاولى وهاد دومي ايكواسيون الثانيه. دونك دابا خصني غادي نجمع هادي مع هادي. دونك باش قلنا باش نجمع واحد لي دومي ايكواسيون خصو يكونوا لي زيليكترون خصهم يكونوا في اون ايكيليبر. دونك هنايا عندي 2 زيليكترون، هنايا عندي 2 زيليكترون. دونك بالبال نضرب هنايا في 2 ونضرب هنايا في 2. داكوغ. دونك مباشره غادي نجمع هادشي هذا. دونك زد ان بلس 2 اش بلس زد ان solide plus 2 H plus A2 وغادي ندير فلاش وحده Zn2 plus H2 Zn2 plus A2 plus H2 bien sûr gaz. وباش نتأكد هنايا عندي واحد زدان
جوج ديال لي اش هنا جوج ديال الهيدروجين. لي زيليكترون عندي دو فوا بلس 1 هي بلس 2، هنايا عندي 1 فوا بلس 2 هي بلس 2. دونك يعني هادي راه صحيحه 100%. صافي غادي ندوز دابا. قالوا لنا خصني نلقى ليكواسيون دوكسيدو ريدكسيون ما بين زين و اش بلس وما بين الامين او 4 موان والاش 2 او 2. دونك عاوتاني بنفس الطريقه هنايا غادي خصني نخرج لي دو دومي زيكواسيون ديال هادوك لي دو كوبل. الا خصني نخرج دومي ايكواسيون ديال الكوبل الاول اللي هو امين او 4 موان مع الامين 2 بلس والكوبل الثاني عندي هو ال O2 غاز مع ال H2O2 اكو. صافي دونك اول حاجه شنو غادي ندير هنا؟ خصني ضروري نحدد هنا لي رياكسيون. دونك تما قال لي تروفي ليكواسيون دوكسيدو ريدكسيون اونتر ما بين الامينو 4 موان وال H2O2 يعني اوتوماتيكمون هذا هو لو رياكتيف. صافي وهذا هنا غادي يكون هو لو رياكتيف. دونك اول حاجه نخرج الدومي ايكواسيون ديال هذا بنفس الطريقه. جو بونس هاد لا دومي ايكواسيون حنا ديجا صوبناها في الكور. دونك هنايا عندي امين غنخدموها دونك هنايا عندي امين او 4 موان اكو. علاش درناه مع الجهات لي رياكتيف؟ لانه هو اللي غادي يتفاعل. صافي امين او 4 موان هنا عندي امين 2 بلس مع الجهه ديال لي برودوي. دونك امين 2 بلس. دونك هنايا عندي واحد امين، هنا عندي واحد امين. الاكسجين هنايا عندي 4. دونك شحال غادي نزيد هنايا ديال الماء؟ غادي نزيد 4 H2O. صافي الهيدروجين هنايا ما عنديش صفر، وهنايا عندي 4 في 2 هي 8. دونك خصني نزيد هنايا 8 ديال H بلس ونمشي نقاد لي زيليكترون. دونك لي زيليكترون هنا فاش غادي ما يكونوش ساهلين بحال هادي اولا بحال هادي، اعتمدوا على الطريقه اللي قلت لكم. كنزيد ان الكترون حدا لوكسيدون. فين راه لوكسيدون هنايا هو اللي على اليسار هو الامين او 4 موان. دونك غادي نزيد هنا وغادي ندير بلس ان الكترون. صافي وغادي ندير لي فلاش ديالي ديال الدومي ايكواسيون. دونك غادي نمشي نحل المعادله من الدرجه الاولى. لاحظوا معايا هنايا عندي 1 في موان زان هي موان زان، عندي 8 في بلس 1 هي بلس 8، وعندي هنايا 1 في بلس 2 هي بلس 2، وهنايا عندي صفر. دونك هنا عندي ان في موان زان هي موان ان، وهاد لي دو فلاش كيعنيو ايكال. صافي دونك هنايا عندي موان زان بلس 8 صافي 7، وتبقى هنايا 7 موان ان، هنا تبقى لي 7 موان ان ايت ايكال 2. دونك هاد ان غتجي هنا وهاد الجوج غتجي هنايا، تبقى لي ان شحال هي 5. دونك يعني كنولي نحل هادشي هذا كامل هادشي كندوي في البرويون، كنجي نعوض هنايا ان ب 5. هنا ماشي مشكل نعاود نكتب لكم ليكواسيون. دونك عندي ام ان او 4 موان اكو بلس 8 ديال اش بلس اكو بلس شحال لقينا ان هي 5 ديال لي زيليكترون. هنايا عندي دو فلاش، ضروري ندير دو فلاش ام ان 2 بلس اكو بلس 4 H2O. داكوغ هادي بالنسبه لهاد الكوبل هذا. بالنسبه لهاد الكوبل هذا اللي فيه لو اوكسجيني مع الاو 2، ضروري خصني ندير لو اوكسجيني مع الجهه ديال لي رياكتيف. هادو هما الحوايجات اللي تحدى معاهم راسكم. هنايا غادي ندير الاو 2. صافي عاوتاني بالنسبه لهاد الدومي كوبل هذا كتلاحظوا هنا بلي عندي فيه الهيدروجين مع الاكسجين. ليسبيس شيميك اللي من غير الاكسجين والهيدروجين ما كاينش. دونك غادي ندوز للدوزيام ايطاب نمشي نيكيليبري الاكسجين. لاحظوا معايا هنايا عندي 2 وهنايا عندي 2، يعني الاكسجين راه مقاد. ندوز للهيدروجين هنايا عندي 2 وهنايا عندي 0. باش كنا كنيكيليبريو الهيدروجين كنيكيليبريو بلاجو ديال الاش بلس. دونك هنا شحال خصني نزيد ديال الاش بلس؟ نزيد بلس 2 اش بلس. لي زيليكترون فاش يكون هنايا عندي صفر وهنايا عندي 2، يعني باش تولي صفر 2 تولي صفر شحال خصني هنايا نزيد بلس 2 زيليكترون. اي فوالا هادي هي الدومي ايكواسيون. دونك غادي نمشي نجمع هاد ليكواسيون هادي مع هادي. صافي دونك قبل ما غادي نجمع شحال عندي لي زيليكترون؟ عندي 5 وهنايا عندي 2. دونك هنا خصني ضروري
غادي نجيو نضرب هادي في 5 هادي نضربها 5 في 5 وهادي كامله فين نضربوها في 2 في الاكس. هادي 2 كنضرب هادي في 2 هادي فيها 5 لي زيليكترون كنضرب 5 لي زيليكترون. فاش نلقاو مقادين 2 ولا 3 ولا 5 بحال اللي لقينا هنايا فاش بغينا نجمعو هادي مع هادي عندها 2 مع 2 زيليكترون هادي عفوا مع هادي هنا عندي 2 زيليكترون هنا عندي 2 زيليكترون دونك هنايا ما غاديش نضرب لانهم راهم قد بعض. دونك هنايا غادي نجمع حداو راسكم هنايا عندي 2 فوا ام ان او 4 موان ها هي 2 ام ان او 4 موان هاكو بلس 2 فوا 8 غادي تجيني هي 16 ديال اش بلس هاكو صافي. لي زيليكترون كنا ما كنكتبوهمش غادي ندوز اللي تحت من الناس 5 H2 O2 5 H2 O2 ندير فلاش هنايا صافي نتوما غتكملوا في نفس السطر. هنايا ندوز جهه ديال لي برودوي عاوتاني عندي 2 فوا ام ان 2 بلس تبقى لي هي 2 ام ان 2 بلس هاكو بلس 2 فوا 4 هي 8 H2O 8 H2O. وهنايا عندي 5 هنا لي زيليكترون ما كنكتبهمش 5 علاش ما كنكتبش زيليكترون لانهم كيتسامبليفيو هنا غادي تجيني 10 لي زيليكترون هنا تجيني 10 لي زيليكترون نسامبليفي بها هادشي علاش ما كنكتبهمش. دونك 5 فوا O2 بلس 5 ديال O2 هذا رقم ناقص بلس 5 جوج اللي هي 10 ديال H بلس. الوغ من بعد ما كنكتبوا ليكواسيون كنلاحظوا بلي هنا مع الجهه ديال رياكتيف عندي H بلس وهنا مع الجهه ديال لي برودوي عندي H بلس يعني تو سامبلومون غادي يمكن لي نسامبليفي بهادي مع هادي دونك 16 موان 10 تبقى لي هنا 6 ديال H بلس. عندك شي واحد يمشي يسامبليفي H2O2 مع H2O صافي. هذا راه لو اوكسيجيني الماء الاكسجيني وهذا لو الموليكول ديالو.